بسم الله الرحمن الرحيم. Depth of field عشان يعطينا ال focus. ممكن نسوي تجربة على الفوتوشوب، لازم نطلع depth of field. هني هذه الصورة color، هذه depth of field، يعني هني color العادي راح نسوي و layer passes، نضغط right click، attributes، هني بال preset luminance depth، ناخذ هذه راح يعطينا اياه. الحين إذا عملنا render راح نشوفه بالطريقة هذه. ممكن وممكن أنا مسوي preset depth of field مسميه عشان لا أغير كل فترة. الحين هذا Maya software، ممكن نغير نقول له mental ray render. الحين هذه الصورة نقدر نخزنها save image، ونسيف الصورة الثانية هذه نفس الطريقة. إذا رحنا على الفوتوشوب نقول له open، نجيب الصورة هذه نقول له open، نجيب ال depth of field، نضغط Ctrl A عشان نسوي select all، Ctrl C copy، نروح هني على ال color. إذا رحنا على عشان نحط لها الألفا، هني عندنا ال layer هذا ال color، ندخل على ال channel، هذه ال channel، نضغط هني هذه new layer عشان يسوي لنا الالفا مكان الالفا، راح يسميها هو الفا 1، تقدر انت تعطيها اي اسم. لو نذكر سوينا copy من هني control C، هني الحين نضغط control V paste، بس، ونرجع حق الصورة الأولى. هني نقدر نروح على filter blur lens blur. لو نلاحظ الحين سوى ال lens هو هني out focus، للحين ما في مكان، مثلا نقدر نضغط هني يصير ال focus هني، يصير الكل out of focus، او نبي نضغط هني يصير هني التركيز هني out of focus. نفس الطريقة هني نلاحظ انه قاعد يصير هني. نقدر نتحكم احنا عاد بال قوة ال depth ايش كثر راح يكون. نلاحظ انه صار وايد، هني نقدر نقلله شوية، نخلي ال depth شوي، يعني ال out focus شوية اهون. هذه هي الطريقة، نفس الطريقة بال After Effect.